أزول أزول مرحبا يسوان يا سيما نوان الفرح القراني دوغي غار وندع نساقي وكنا ونداوي la vidéo تاجدت la vidéo بواساقي خويف شوية خاطر بوغ نتيد يارث كوزيتك وذفارا بوغ نتيد ميروحا تمغارتي وذمي إوا كني عاد نقضو شوية نبغى ميد نقضا خمارتي غريفيناكي ان شاء الله هاكون عجبن اي تفهم اما تقرا la vidéo. احلى سلام احلى تحية احلى ترحيب لاحلى احباء les abonnés الجداد اللي انضموا للقناة. نقول لكم ان شاء الله يا ربي المحتوى ينال اعجابكم وان شاء الله تدعموني بالاشتراك و اسمو ال j'aime والتعليق الجميل اللي يحفزني وينشر قناتي وتروح بعيد. كما كنت تشوفوا ديتكم بين الكوزينة وبرا كي رحنا نقضيو. اما كتوايي مقيا غدي برا اقيا ذاكي دي la supérette دي تدرتو في العانتيني غنيده parce que la supérette هي اش كيتميح تسان presque كلش ما ثوض دار دينا تحرض شا شحال تحرض شا داغض كلشي يسدهاي كلشي يتسرق كلش surtout حوايج وفخار تمتث في حوايج وفخار. donc دينا وثغطس الوقت au même temps ورا داكيا الكيساني سان ما شاء الله هاش كيف اما كثوايا قيا ندوار كل surtout حنا عندك لاني حواي منا اتمنى روح تصبو ضارانا وتحبس ضارا خاطرني ساني حوايج كيفن c'est bon هانك فاد قضيان بودين كتب نسخم ونطفى دبريد التوغين. حبيباتي هنايا كملنا قضينا واش كتب ربي ولينا للدار. وهنايا درك نوري لكم وصفة البغرير دي la recette كي تغريفين نستخدم سين الكيسان سنة الكيلات تدينا الكيلات خاطر كل يوم اين سي هو انا تيخدم الكيلة ثمشطوح نا الكيلة moyenne نا الكيلة ثمقرات ذاكي خمر سنة الكيلات بورن ارقق. اما كتوايي معني غاس نفس الفارينة سيسينا غاس نوخ تغنجيت السكر الملح تغنجيت تمقرات كيغس تمثوت وبعد سيسينا طفاثية الكيلات نسويس كايا ذمان تياد هذا ميلونجي كلش تغنجيت ومن بعد تخماس البراميكس سيسينا ميثوايا غي ميلونجي يوكشي طاح هذا سارنوغ la levure chimique سينا الخلطة الطريبيه. هنايا حبيباتي البغرير تاعي يجي خفيف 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 ومثقب وكي الشهده voilà والصورة تعبر. هنايا حكمت زوج كيلات سميد رقيق نص نفس الكيله نص كيله تاع الفارينه نزيدو لها ملعقة كبيرة تاع السكر شوية ملح ونزيدو لها ملعقة كبيرة تاع خميره الخبز وثلاث كيلات ماء دافئ ومن بعد نخلطوهم مليح. كي يتخلط مليح بال bras mixeur واسمو نزيدو له sachet تاع ولا كيس خميره كيميائية نخلطو مليح بال bras mixeur. نأكد على هذه النقطة لازم تخلطو مليح باش يجيكم منبل. وبعد كي تشوفوا هذاك النباب اللي بداو يخرجوا صافي هنايا تحسوا بلي كي البغرير تاعكم بدا يوجد. ذاك تخيض طري طري بيا خاطر نين تسر البغريره كينا سر تغريفينيا ذكو خياط هي قد خياط طري بيا ما ثوايا ما تفات لي بولنيا سيسينا يق كذا ونديني غير تحسن فات دير كلها سيسينا اتحفسن خاطر نين تذويني السر اسي تاكن الخفة ويفلو مليح سميت تغريفين هنا. ذاكي ثورة سارنو أصاشي la levure chimique كي ذا وندنيا لأن وكي سارنو نسنات نكيني خاطري غاسي يوث يفغيد أشكيت ثورة ذاك الكمية وكاد خيضا très bien سيسينا أدنو غاي ونوايا أميك عندها تجمع وميك سباغ ثغريفيناكي. هنايا حبيباتي نخلطو مليح ونأكد ونقول لكم ما تنساونيش ما تنساونيش بالدعم ما تنساونيش بالاشتراك باش هكذا القناة تاعي تكبر ونروح بعيد. الساقي ثغريفيني نو تسباي غير ذوك فرح مكثوغم ثانو ميدي وغاطي مقيت تاقي ثمشطوح هكا سبيسيالي واش تاقي غاريخت كان لي كريب تمشطوح تكتي ديالنا القيس تفاتد ثغريفيني نو تيمشطاح وممطو هذه توكا في يون القيس. هذ كمية غاد خيضا غير سميت ميلونجاكيا سيسينا غثرا غندايا شوية. حبيباتي نكمل نخلطو مليح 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 مليح، لازم يكون ما يكونش جاري بزاف، ما يكونش تكونش العجينة ثقيلة، لازم تكون مسرحه باش هكذا البغرير تاعكم، خاطرش كل سميد كيفاش يتشرب. شوفوا كي la texture تاعو. نتوما كي تسيو الاولى الا شفتوها ثقيلة وخشينه زيدوا لها شوية ما وخليوها تعاود تختمر غير شوية، ومن بعد يخرج لكم ما شاء الله. ذا كذا ونديني ميلا ثوايا تزيو خاطر كل ورن امشيثس ذا كوزمي غادا ونديني غطفت كانت هي ثانية الكيلات بوامان، خاطر des fois غادي يسو امشي وندني غاورن كل ورن امشيثس، خاطر الا وين يتسنمان الا وين الساره صافي la texture هي قاتيه شوية liquide دغا ماشي تا مازايد نمشيو ندفع ثغرة نون الزايد ذايقي كانوا بعد تيتينا تجمع ديال كي تحمي ياخذ يخدم 30 دقيقة 30 minutes pas plus، mais ثوايا بغات 30 minutes بدو تسبوم دينا ون garantir غادا ونديفا غاش كيف اشو سيت تمزواروث سيت مزواروث اتزرا est-ce que داين وتحوج مستانو مامان وتحوجم استخمم اشما. هنايا حبيباتي كملتو خليته يختمر لمدة 30 دقيقة. عن تجربة نقولكم خليوه 30 دقيقة خاطرش يجي البغرير اش كيف voilà ذاكي ثورة ميكي ميثوية داين بوط 30 minutes ويث تمقيتينو تمشطحت كان على قيس تعريف تمشطحت كان اشكت ويث مكيفلو اشكيت خاطر انت فكي غاس الوقت يسيارس و même temps فكي غاس شحال يسيقن بومان. هنايا حبيباتي شوفوا بعد مرور 30 دقيقة، أؤكد على 30 دقيقة، كيفاش جا خفيف ويثقب مثقب voilà كيما خلية النحل. شوفوا أنا طولت لكم في هذه المرحلة باش تشوفوا كيفاش راه يتثقب بكل سهولة وما يجيش معجن ويجي خفيف خفيف ريشة. ويتورا ذاكي غامكي راه يفلو rapidement غيرنا شوية مكي هذا ونديني même تيد تسود تويض لي تروني كاكي اشكيت هذا خفافان المي يتورد لي ترو يمكن غوري ذا ميل ترو ماشي تغريفين ذاكي ثورا هانا سبويا و même temps خدمة اشون كان كيخدمة وتسرسو غير تي غير فوز ما كاش بحال نمشي يدامس ترى كل ذم فخوياس اما كتوايم ذاكي نكيني غامشي سخدمة سخدمة غثي فصلت خاطر تكسيون le goût اشكيت يسي دهينا خدم قيتينو دغا ترى كسفلا الزيت وزوزور غا شوية السكر. حبيباتي هنايا كما كنت تشوفوا كل بغريره نحطها على الوجه تاعها، ما نحطهاش زعما الكحل نحطو على الجهة الابيض البيضة، نقلبها voilà كما شفتوا في الصورة، وبعد ندهنها بزيت الزيتون وندردر عليها شوية سكر. فهنايا في هذه المرحلة كل واحد يدير واش يحب، خاطر حنايا القبايل اثا واش نترا نترا يا الزيت والزمور كي نو شوية سكر خاطر ميلا نوراش تحميا اين زيدن sinon ما يس القهوة نسيت la confiture ني يخدم كولا ذك ذاك الكمية غاد سبغاك وثيغريفين نو وتوي ما مكي تفغت في la fin فغت خفيفيت امشش فغت دش كيثت اتروحو كان واحد ست voilà ثاقي تنقاروث ني واي ثنقاروث امكي تفا c'est pour ça طيا دي l'étape اكي خاطرني باش توايم سيه مزوارو ثما تنقاروث. حبيباتي ها هي الاخيرة، شوفوا كيفاش خرجت حتى الاخيرة خرجت ناجحة. شوفوا الكمية اللي تحصلت عليها كلاو déjà ولادي كي خرجوا من المدرسة لقاوني نطيب. شوفوا النتيجة، بغرير ناجح، لون رائع وبنه ما نحكي لكمش. ننصحكم تجربوه بهذه الطريقة ان شاء الله يصدق لكم. نقول لكم خليتكم في امان الله الى فيديو اخر ان شاء الله. اذا كي ثورة متبضي اللي سيلاكوي directement تروح داتج هذا ونيني ان شاء الله هاتي تجرب ان شاء الله la vidéo مشي هذا ونديني سويس تكسم الخيق تحوس سويس كنا تحوسه وثي فينا كيف تدم ما شاء الله. هذا وانتيني جربت تسيدو تندم ما راجع كنت لا ما عندي تلويث. باي باي.